أهلا بكم. اللحوم المصنعة هي اللحوم اللي تدخل الإنسان فيها بطريقة أو بأخرى علشان يخليها أكثر جذبا أو تنوع معين للاستهلاك الآدمي. زي إيه مثلا؟ زي السمك المملح أو عموما اللحوم اللي هي فيها تمليح. واحنا داخلين على شم النسيم عندنا الفسيخ والسردين والرنجة والحاجات دي كلها بتعتبر لحوم او اسماك مصنعة. في كمان البلوبيف والبسطرمة واللانشون والحاجات اللي هي عليها او لحوم مطبوخة ديت بيبقى عليها مواد كتيرة جدا ومنها ضمنها مواد حافظة والوان وخلافه. اللحوم كمان المدخنة، الحاجات اللي هي فيها عملوا لها زي الرنجة والحاجات دي بيعملوا لها تدخين عشان يعني برضو تحافظ عليها والكلام ده. وفي كمان اللحوم اللي هي يعني اللحوم اللي هي عليها مواد حافظة، دي كلها بيسموها لحوم مصنعة. اي حاجة محلبات لحوم والكلام ده كل ده لحوم مصنعة. امال ايه اللحوم الطبيعية؟ اللحوم الطبيعية اللي هي مذبوحة زي الفراخ وزي اللحوم العادية، اللحمة الحمراء والكلام. ايه علاقة بقى اللحوم بامراض القلب والشرايين والسكر والامراض المزمنة؟ اتهم جميع العلماء اللي في اوروبا كانوا بيتهموا دايما اللحوم عموما ويقول لك اللحمه ابعد عن اللحمه الحمراء، اللحمه الحمراء واللحوم عموما دي بتضر بالصحه، بتؤدي الى تعب في الكلى وبتؤدي الى ترفع الضغط وتزود الكوليسترول وتبوظ الدوره الدمويه والكلام ده كله. النهارده هنشوف ايه الحكايه بتاعته، ولكن بعد الفاصل فابقوا معنا. اهلا بيكم مرة تانية. البحث اللي معانا ده اتعمل على مدار او في 21 دولة، لكن اللي نشروه جماعة كنديين في جامعة اسمها ماك ماستر في ولاية اسمها هاملتون، ودول نشروه ولكن باشتراك علماء من 21 دولة، منهم دول عربية وإسلامية زي السعودية. وقسموا الدول دي إلى 3 دول: دول فقيرة زي الهند أو دخلها يعني قليل زي الهند وزي بعض دول شرق آسيا وبعض دول أفريقية نيجيريا والكلام ده، ودول متوسطة الدخل زي إيران وزي تركيا، ودول دخلها مرتفع زي كندا وزي السعودية وزي أمريكا والكلام ده. فخدوا ال 21 دولة دول من جميع الدول دي، خدوا منهم كام واحد؟ خدوا منهم أكتر من 121 ألف إنسان. وعلى مدار 10 سنين انتوا بتستعملوا ايه؟ انتوا بتستعملوا ايه في الاكل بتاعكم؟ وقالوا يعني ايه اللحوم اللي انتوا بتستعملوها، ايه اللحوم اللي انتوا بتاكلوها، وشافوا بقى السجل الصحي للناس دي كلها، ويعني ايه الامراض اللي تعرضوا لها وايه الامراض اللي ماتوا بسببها اذا كان حد حصل له وفاة على مدار المدة دي كلها. لقوا الاتي: لقوا ان استهلاك اكتر من 150 جرام، يعني 150 جرام وانت طالع، يعني شوية لحمة صغيرة كده من اللحوم المصنعة اللي احنا لسه ذاكرينها دي اسبوعيا، مش يوميا، اسبوعيا. ده بيرتبط بنسبة عالية جدا، حوالي 46% من زيادة خطر الوفاة بالامراض اللي هي الجهاز الدوري دي، ونسبة 51% زيادة في الامراض بتاعة القلب والأوعية الدموية. يعني نسبة زيادة جدا عالية جدا في الأمراض اللي بتزيد والوفيات اللي بتزيد عند الناس دي من اللحوم المصنعة. فده نص الإجابة على السؤال. اللحوم المصنعة أثبتوا بتتبع الآلاف من البشر اللي بيستعملوا اللحوم المصنعة دي إن نسبة الوفاة عندهم بتزيد، نسبة الأمراض القلب والجلطات وجلطة المخ والأوعية والشرايين والبلاوي دي كلها بتزيد عندهم بسبب تناول كميات كبيرة جدا من الهمبرجر والسوسيس والمش عارف ايه واللانشون، والناس اللي عمالة كل شوية تعشى بلانشون وتفطر لانشون والكلام ده كله، والحاجات اللي عليها مقبلات ومملحات ومدخنات والكلام ده بلاوي كتيرة جدا بتضر بصحة الناس. والفسيخ برضو من ضمن الحاجات اللي بتضر، ده ان الفسيخ نفسه بقى فيه ساعات بيبقى اذا اتعمل يعني غلط
وبيضر جدا لان في ميكروب معين بيؤدي الى حالات تسمم كبيره جدا. طيب اللحوم بقى العاديه، يعني اللحمه الحمراء العاديه دي واللحمه واللحوم بتاعه اللي هي الطيور العاديه دي، هل لها ضرر؟ الدراسه دي اثبتت بما لا يدع مجال للشك على آلاف الناس لمدة فترة طويلة جدا من الزمن. وأنا هحط الدراسة دي اللي منشورة في الجورنال اسمه American Journal of Nutrition، جورنال الأمريكي of Clinical Nutrition، الجورنال الأمريكي للتغذية الإكلينيكية، جورنال مشهور جدا American Journal of Clinical Nutrition. وده جورنال يعني كبير وقوي، والبحث دوت بحث يعني مشترك فيه علماء انا مش قادر اعد عددهم بقى، انت اللي هيدخل على البحث ده يشوف عدد العلماء اللي موجودين تمام وفيه، وبس يتزعمهم الجماعه بتوع جامعه هاملتون، جامعه ماكماستر اللي في هاملتون دي في كندا. البحث لم يجد اي دليل على تناول اللحوم الحمراء العاديه اللي هي مذبوحه دي بتاعتنا دي، او حتى مش مذبوحه، اللحوم الحمراء بتاع، لانهم طبعا هناك ما بيذبحوش في بعض الدول الاوروبيه والاجنبيه، ان تناول اللحوم دي له اي اضرار خطيره على الصحه. وطبعا احنا شايفين مجدودنا كلهم كانوا عايشين على اللحوم دي، كانوا يجيبوا اللحم يذبحوا اللي هي اللحوم الضاني، يذبحوا الخرفان ويذبحوا الحاجات دي والاضاحي. ويعني القرآن والاسلام يعني حث على الاضحيه في عيد الفطر، فده يعني والحاجات دي بتتذبح عادي ومئات السنين والاف السنين ومحدش بيجرى له حاجه. وهم جماعه الاوروبيين قالوا لا ده بتضر. طيب ده الكلام ده جه منين؟ ليه الجماعه الاوروبيين والامريكان قالوا اللحمه بتضر وحذروا الناس ما تاكلش لحمه حمراء، وتروح للدكتوره اللي عنده الضغط ولا ابعد عن اللحمه الحمراء، ما تاكلش اللحمه مش عارف، خليك في مش عارف ايه. فطبعا الكلام ده ليه؟ لان الاوروبيين والامريكان عايشين على اللحوم المصنعه، يفطر الصبح سوسيس وهمبرجر ويتغدى برضه نفس الكلام ويتعشى كلام زي ده، ما بياكلش لحوم طبيعيه دي الا نادرا جدا، فعايش على اللحمه المصنعه. فاي دراسات بتتعمل هناك عن بتشوف الناس بتشوفهم بتجرب تلاقيهم بياكلوا اللحمه المصنعه، فتقول لك اللحمه مضر، لا اللحمه المصنعه هي اللي مضره. والدراسه دي معموله عندهم وعندنا معموله على 100 واكثر 120 الف بني ادم تمام، واثبتت بما لا يدع مجال للشك ان اللحوم عموما اللي هي غير مصنعه دي، اللحوم اللي بتاكل زي ما هي كده تسويها وتعملها زي ما انت عاوز، دي اضرارها ما فيش اي اضرار لها على الشرايين وعلى الدوره دي، ولم تثبت لها الاضرار دي. ولكن اللحوم المصنعه هي الضاره ويجب تجنبها. واحنا داخلين على شم النسيم وكل سنه والناس طيبين، ونرجو الابتعاد عن اللحوم المملحه والاسماك المملحه قدر الامكان، بالذات الفسيخ عشان الضرر التسممي بتاعه. وان كنت هتاكلها يعني ما تخليهاش نظام حياه عندك، تاكلها يوم في المناسبات دي بس، وتكون على فترات طويله علشان تتجنب ضررها. لان هو بيقول لك 150 جرام في الاسبوع بس، يعني كل اسبوع 150 جرام، يعني حاجه صغيره جدا بتضر الانسان. ده هحط لكم طبعا البحث ده في الوصف بتاع الفيديو، وفي ترجمه دايما انا بحط معاها ترجمه بالعربي لملخص البحث ده، فممكن تقرا الترجمه بالعربي وتستفيد بيها، وتترك البحث دوت يعني للمتخصصين اللي هم يعني محتاجين بقى يقروا البحث الاصلي نفسه بيستخدموه في ابحاثهم. ده عن موضوع اللحوم المصنعه، وكل عام وانتم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.